ويكونوا قالوا له هذا تاوعنا. انا اقول لك، انا اقول لك هذا تاوعنا، هذا خطير، هذا ما ديروش في الاخر. هاي يقولوا له غير ما تخافش، parce que في بعض الاحيان جمال بلماضي ما يشوفش بعينه، يشوف بودنه، وفي كثير من الاحيان والناس صحيح، هذا صحيح. والناس بزاف، شوف، والناس بزاف راه يتغلط فيه ويتغلط فيه. هذه اللي حكيت عليه. لا، انا نقول لا لا، اسمع، لازم نروحوا direct، ما نقعدوش ندوروا الاخر. هاي direct، هذا قالوا له محمد هذا ناس ملاح، محمد فريد معطاوي الله غير الناس ملاح، ما هكذا شوية شوية من ذاك راك تعرف.